السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع جديدة سهل وبسيط لعمل مفرش للسرير أو بطانية للبيبي أو شال مستطيل أو بلوزة أو كارديجان أو أي حاجة إحنا حابين نكونها من مربع. أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. بنشتغل مفرشنا النهارده بثلاث الوان، مثلا لو هتشتغلي بالاخضر والبرتقالي وبعد كده تشتغلي بالبرتقالي مع البيج او البيج مع الاخضر وهكذا، بتشكلي المفرش كله بالثلاث الوان. المهم ان قلب المربع بيكون بلون والسطور الاخيره بتكون بلون مختلف. ممكن تشتغلي المفرش كله بلون واحد، ممكن بلونين بس، ممكن بثلاثه باكثر زي ما انت عاوزه. المفرش بيسمح لنا ان احنا نشتغل بمجموعه الوان. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي نشتغل مع بعض بخيط صوف متوسط سمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. إبرتنا دي بتكون 3.75 لكن هي ما يعادل 3.5 ملم من الإبر السيليكون والإبر الألومنيوم. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي أكون دائرة سحرية، وبداخل الدائرة السحرية هكون 12 عمود بلفة. بعد كل عمود باخد سلسلة مسافة. هنسيب مسافة من الخيط وعلى 2 أو 1 من الأصابع ببتدي ألف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للأمام. الخيط مش جنب بعضه، عكس بعضه بشكل متقاطع بشكل حرف الإكس، وبنرجع تاني للخلف. بلف إيدي الناحية التانية تكون عندي حلقتين. بنزل تحت الحلقة الأولى وبكون فوق التانية، أسحبها من تحت الأولى. هلف إيدي واحدة واحدة أخرج الخيط من على داية، وبتأكد إن طرفين الخيط داخل الدائرة السحرية. خيط البداية أنا مش بشتغل بيه، بس بحافظ عليه عشان أقفل بيه الدائرة السحرية في النهاية. أما الخيط المتصل بالشلة هو اللي ببتدي أرفعه على إيدي عشان أشتغل. قبل ما تفكري تشتغلي داخل الدائرة اقفليها الأول عشان ما تفكش منك. بيكون عندك على الإبرة حلقة بتسحبي الخيط وتخرجي منها بغرزة سلسلة. كده قفلنا الدائرة السحرية بتاعتنا. طيب على السلسلة اللي احنا اشتغلناها دي اللي قفلنا بيها هرتفع كمان سلسلة، وهعتبر الاتنين لا شيء، يعني مش موجودين قدام عينيا نهائي. هعتبرهم بس مجرد سنادة توصلني العمود بلفة اللي هو بيكون ارتفاعه 3 سلسلة. طبعا الارتفاع اللي بيكون مقارب للغرزة اللي هتشتغليها بيكون أقل منها بسلسلة، عشان كده مش بنحسبه من العدد. تمام؟ يعني لو بشتغل نصف عمود هرتفع سلسلة واحدة بس، مش بحسبها من العدد. لو هشتغل عمود ب2 لفة برتفع 3 سلسلة، لو هشتغل عمود ب3 لفة هرتفع 4 سلسلة وهكذا. المهم انك تقللي سلسلة عن الارتفاع الطبيعي للغرزة اللي بتشتغليها. هبتدي الف الخيط على الابرة وبدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات على الابرة، بسحب من حلقتين وارجع اسحب من حلقتين. كده عمود، سلسلة، عمود كمان، سلسلة، 3 سلسلة، وبشتغل لغاية ما اكون 12 عمود بلفة و12 سلسلة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني. كده بقى معانا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، وما بين كل عمود وعمود فيه سلسلة مسافة. في نهاية السطر بنبتدي بقى الخيط اللي احنا كنا محافظين عليه دوت نشده كويس، بنقفل مركز او سنتر الدائرة. طبعا هو الغرض منه ان احنا في النهاية بس نقفل بيه الدائرة السحرية. بعد كده بنضفه بإبرة التنظيف او بسحبه معايا في خلف الشغل. هروح لأول غرزة اشتغلتها، غرزة العمود الأولى. تحت حرف الفي بدخل واسحب الخيط واخرج من تحتها، ومن تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. مش هشتغل السطر دوت فوق الأعمدة، لا، هتجاهل الأعمدة تماما. همشي بمنزلقة لغاية السلسلة اللي ما بين كل عمود وعمود، سليب ستيتش. بعد كده هبتدي اشتغل فوق كل سلسلة. هنشتغل غرزة كلاستر مكونة او غرزة عنقود مكونة من 3 عمود بلفة. هرتفع 1 2 3، وهعتبرهم المرة دي بقى ايه، عمود بلفة موجود معايا من الأعمدة ال3 لغرزة الكلاستر. وابتدي معايا حلقة على الإبرة، ألف الخيط، بدخل فراغي، أسحب الخيط وأخرج. معايا على الإبرة 3 حلقات، هسحب الخيط وأخرج من حلقتين بس وأخلي الأخيرة. هلف الخيط، هدخل فراغي، أسحب الخيط وأخرج، هلف الخيط وأسحب من حلقتين وأخلي الأخيرة. هنا هلف الخيط وأسحب من كل الحلقات وهشتغل سلسلة مسافة. طبعا ده بالنسبة للغرزة الأولى بس، لكن هنشتغل الغرزة التانية بطريقة مختلفة. هلف الخيط، هي طريقة شغل الغرزة نفسها هي، لكن هنا هيكون معايا الحلقة الأساسية هتكون مش هي حلقة العمود الأول، لأن الحلقة الأساسية في الغرزة الأولى كانت حلقة العمود الأول. أما هنا أنا عندي حلقة أساسية وهبتدي أشتغل العمود الأول. بلف الخيط وبدخل، أسحب الخيط وأخرج، أسحب الخيط وأخرج من حلقتين وأخلي الحلقة الأخيرة دي بتاعة العمود الأول. هلف الخيط لتاني عمود، ادخل فراغي وبسحب الخيط واخرج واسحب من حلقتين واخلي الاخيره للعمود التاني. هلف الخيط وادخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيره للعمود التالت. هنا معايا 1 2 3 4، هسحب الخيط بقى واخرج من 3 حلقات بس وارجع اسحب من حلقتين. بعد ما خلصت غرزه الكلاستر هاخد سلسله مسافه. تاني بنكرر مع بعض. بلف الخيط، بدخل فراغي، بسحب واخرج، اسحب واخرج من حلقتين واسيب الاخيره. كده 2 3.
4 حلقات على الإبرة، اسحبي وخرجي من 3، اتبقوا 2 اسحبي وخرجي منهم، بعديهم هتاخدي سلسلة مسافة لغاية ما تخلصي السطر بتاعك كله. بيكون معاكي 12 غرزة كلاستر، بعد كل غرزة كلاستر باخد سلسلة مسافة. رجعت لكم تاني وفي السطر خلاص رقم 2 بنبتدي بقى فوق أول غرزة كلاستر بقفل بغرزة منزلقة، ابتدي اشتغل فين بردك، هشتغل في مكان السلسلة، بمشي بمنزلقة كمان لغاية السلسلة. غرز الكلاستر كلها بتجاهلها تماما. هشتغل فوق كل سلسلة 3 عمود بلفة، وبعد كل 3 عمود بلفة باخد سلسلتين مسافة، سلسلتين، وهعتبرهم مجرد ارتفاع مش معايا من العدد. وبعد كده اشتغل 3 عمود في نفس الفراغ. دي مش كلاستر، ده بيكون 3 عمود كاملين، يعني بشتغلهم بشغل كل عمود لوحده كامل. 2 3 بعد ال3 عمود 1 2 سلسلة، وهنسيب الكلاستر ونروح للسلسلة اللي بعدها و3 عمود. 1 2 3 سلسلتين، 1 2 هنسيب الكلاستر نروح للسلسلة اللي بعدها 3 عمود. 1 2 3 سلسلتين، وهكذا بكرر بقى دوت لغاية ما اوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين السطر بتاعنا بيكون ده شكله. طيب السطر اللي جاي بردك ببتدي اشتغل فين، هشتغل في السلاسل، بمعنى ان انا هقفل، حتى كمان هسيب اول عمود اهو واروح لتاني عمود واقفل بغرزة منزلقة، اي واحد فيهم الاول التاني زي ما انت عاوز. هنروح بقى نمشي بمنزلقة كمان لغاية العمود التالت، وبعد كده هبتدي اغير اللون للون التاني اللي ببتدي اشتغل بيه. بقية السطور الباقية بقى ايه للوحدة المربعة بتاعتك. اما اللون اللي بتشبكي فيه ممكن تختاري لون من الوان المفرش الاتنين او التلاتة، او ممكن تختاري لون مختلف عنهم تمام. بنبتدي نسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة اسحب الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في العقد البدائي. هسيب الخيط ده في الخلف هنا عندي، وبعد كده بسحب الخيط من هنا من الحلقة الموجودة عندي على الابرة، والخيوط كلها بتكون عندي في الخلف، وبمشي بمنزلقة لغاية ايه السلسلتين. اول سلسلتين هبتدي اشتغل فوقيهم زاوية، الزاوية بتكون مكونة من عمودين سلسلتين عمودين في نفس الفراغ، بمعنى 1 2 3، لا عفوا هنخليهم 2 بس، ونشتغل عمودين 1 2، وهاخد سلسلتين كمان. الخيط الاخضر خلاص انا مش محتاجاه في حاجة. 1 2، وهنبتدي نشتغل كمان عمودين في نفس الزاوية. 1 2، هاخد سلسلتين مسافة، السلسلتين هيكونوا فوق ال3 عمود. خلاص الخيوط كلها انا مش محتاجاها، هسيبها ابقى اسحبها ايه وانضفها بعد ما اخلص شغلي على طول. سلسلتين مسافة، الفراغ اللي جاي هيكون عمود سلسلة عمود، ده سطر التأسيس ركزوا معايا فيه. عمود سلسلة كمان مرة في نفس الفراغ عمود، هاخد سلسلتين 1 2، الفراغ اللي جاي كمان بيكون فيه عمود سلسلة عمود عمود سلسلة عمود سلسلتين 1 2، والفراغ اللي جاي ببتدي تاني اكون زاوية مكونة من عمودين سلسلتين عمودين كده. عمود 2 1 2 سلسلة، وكمان 1 2 عمود، باخد سلسلتين وبرجع تاني اكرر بقى يا بنات اللي احنا عملناه مع بعض. انا هنا زي ما انتوا شايفين بص خلاص، لو شديت كده هتكون معايا جانب من الجانب المربع بتاعنا. هنا اول فراغ بيقابلك بتشتغلي عمودين سلسلتين عمودين، بتاخدي سلسلتين بعديهم فوق الاعمده اللي تحت، عمود سلسله عمود سلسلتين مسافه، عمود سلسله عمود سلسلتين مسافه، وبرجع تاني في الفراغ اللي بعدهم، يعني 3 فراغات ببتدي اكون فيهم الجنب بتاعي. الفراغ الرابع ببتدي اكون فيه الزاويه بتاعه الجانب التاني. هنا خدنا سلسلتين، هنا هيكون عمود سلسله عمود سلسلتين عمود سلسله عمود سلسلتين، زاوية فيها عمودين سلسلتين عمودين، وبفضل اكرر دوت لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. رجعت لكم تاني في نهاية السطر. في السطر ده بقى لازم تقفلي فوق اول غرزة، لان في الزوايا الاربعة 1 2 3 4 هبتدي اشتغل فوق الاعمدة. اما في الاماكن التانية برضك بشتغل فوق الاعمدة بس بدون ما يكون معانا تزايد، الزوايا بس اللي هيكون فيها تزايد اللي بيكون معانا في السطر كله. هنا اول عمود ببتدي اشتغل فوقيه 2 سلسلة 1 2، وهنشتغل فوقيه كمان عمود بلفة زيه، والعمود التاني عمود بلفة زيه. في الزاوية هبتدي اشتغل فوق السلسلتين 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة زي تحت بالظبط. عمود
2 والعمودين دول هيكونوا مع المجموعة دي هيكون عددهم 1 2 3 4، يبقى ده التزايد اللي هيكون معايا. باخد سلسلتين واكمل بقى العمودين الباقيين في الزاوية. 1 2 عفوا، ودول هيكونوا معايا مع المجموعة اللي على اليسار، بحيث ان انا بعد كده 1 2 3 و4، يبقى انا اشتغلت فوق العمودين الباقيين من الزاوية عمودين زيهم. اصبح العدد معاكي بدل ما انتي كان عندك تحت 2 عمودين سلسلتين عمودين، هنا بقوا 4 سلسلتين 4. طيب في السطر اللي جاي بردك في الزوايا بشتغل بنفس الطريقة لغاية ما اوصل للسطر رقم 8 او لاي عدد احنا حابينه، اني بشتغل فوق كل عمود يقابلني عمود زيه، ولما بوصل لسلسلتين الزاوية بشتغل فوقيها عمودين سلسلتين عمودين في نفس الفراغ. تمام. وبكرر بنفس الطريقة ان حتى في الجانب التاني فوق كل عمود عمود، فوق السلسلتين سلسلتين زيهم. 1 2 هلف الخيط على الابرة، هنا هيقابلني بقى عمود سلسلة عمود زيهم بالظبط، عمود سلسلة، بنسيب السلسلة تحت سلسلة ونروح للعمود نشتغل عمود، سلسلتين فيهم سلسلتين زيهم، فوق العمود عمود، فوق السلسلة سلسلة واسيب السلسلة تحتها، فوق العمود عمود، السلسلتين اللي بعدهم سلسلتين، الف الخيط على الابرة وبروح بقى للزاوية بشتغل عمود عمود. 1 2 داخل الزاوية عمودين سلسلتين عمودين. 1 2 1 2 1 2 عمود. هنا الاتنين دول جم لجهة اليمين والاتنين دول هيكونوا لجهة اليسار، دول بقوا 4 ودول هيكونوا 4، ده كده رقم 3 و4. وببتدي اكرر على الجوانب كلها زي ما احنا شايفين نفس الجانب اللي احنا اشتغلناه ده. خلاص المسألة بقت سهلة جدا ومش محتاجة مننا اي تركيز جامد او تفكير، بحيث ان انا دلوقتي عندي فوق الزاوية بشتغل فوق كل عمود يقابلني عمود، فوق السلسلتين بكرر تاني زي اول سطر اشتغلته او اسست فيه المربع، بشتغل عمودين سلسلتين عمودين، فوق كل عمود عمود، فوق السلسلتين سلسلتين عمود سلسلة عمود سلسلتين عمود سلسلة عمود سلسلتين، وبكرر دوت لغاية ما اوصل لنهاية المربع. رجعت لكم تاني وخلاص السطر اللي جاي والسطور اللي بعد منه احنا كده ده 1 2 3 4 5 فاضل 6 7 8. هنبتدي مع بعض 6 و7 و8 بيكونوا بنفس الطريقة، هي مفيش اي مشكلة، تكرار للسطر اللي احنا اشتغلناه مع بعض اللي فات ده، ان انا فوق كل عمود عمود، فوق السلسلتين بتوع الزاوية بشتغل عمودين سلسلتين عمودين وارجع عمود عمود عمود، وبعد كده سلسلتين فوقيهم سلسلتين عمود سلسلة عمود سلسلتين عمود سلسلة عمود سلسلتين وهكذا. نبتدي نقفل فوق اول غرزة، لان احنا عارفين طبعا ان احنا بنشتغل في الغرز كلها، فبالتالي لازم من اول غرزة اكون ايه فوقي. 1 2 سلسلة ومش بعتبرهم اي حاجة من العدد، فوق اول عمود بنشتغله 1 واللي بعده 2 3 4 داخل الزاوية عمودين سلسلتين عمودين، اول عمودين هيكونوا مع المجموعة اللي على اليمين يبقى كده 5 عفوا 6، بعد كده باخد سلسلتين 1 2 سامحوني على صوتي النهاردة، نشتغل كمان عمودين وهيكونوا مع المجموعة اللي على اليسار 1 2 ونرجع بقى بقية المجموعة. تخري شوية شغلك عشان العمود الاول انتي لما بتشتغلي داخل الزاوية بتغطي حرف الفيلي عشان تعرفي العدد معاكي مظبوط. 1 2 3 4 والاتنين اللي كانوا في الزاوية يبقوا 6، يبقى اصبح العدد معايا هنا 6. السطر اللي بعده هيكون 8، السطر اللي بعده هيكون 10، السطر اللي بعده بيكون هو اخر سطر بالنسبة لنا، لكن زي ما قلت لكم حابين تزودوا عدد السطور عن كده مفيش اي مشكلة. 1 2 سلسلة بسيب السلسلتين تحتهم، فوق العمود عمود زيه، خلاص بيبقى خلاص مربعي كله مجرد مسألة تكرار. سلسلة فوق السلسلة عمود فوق العمود 2 سلسلة 1 2 بنسيب تحتهم السلسلتين، وبعد كده عمود فوق العمود سلسلة فوق السلسلة، وبعد كده عمود فوق العمود سلسلتين 1 2 وبرجع بقى تاني اكرر بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين.
بيبتدي يتكون معايا شكل المربع. طبعا في النهاية بيكون الجزء دوت عدد الأعمدة بيكون شكله أكبر وشكله أحلى جدا، وهنا كمان الفراغات اللي هنا بتكون شكلها جميل ومميز. زي ما قلنا مع بعض من البداية، بيكون طريقة التشبيك المشهورة أو المحببة في مربعنا النهاردة أو مفرشنا النهاردة بتكون بطريقة غرزة الحشو، وهي أو طريقة الخيط والإبرة أو المنزلقة أو أي طريقة تشبيك. احنا شرحنا كل طرق التشبيك في الكروشيه، موجودة كل واحدة فيها، موجود ليها فيديو على القناة للي يحب يراجعهم، وأتمنى طبعا إنهم ينولوا إعجابكم. ولو حابين إن احنا نعيد مع بعض طرق التشبيك كلها وأكتر كمان، مفيش أي مشكلة، اكتبولي وأنا على راسي من فوق من عينيا الاتنين. كده بكون وصلت معاكم لنهاية الفيديو، اتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. ما تنسوش فضل الله ليس امرا، اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس علشان يوصلكم مني كل جديد. ما تنسوش كمان تتابعوا صفحتنا على الفيسبوك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.